رجال؟ خيرك، شبيك؟ شبيه؟ ما له خلق والله شوي. شو اخذك للمستشفى؟ اخذك للطبيب؟ قول، احكي. اخوي، يا مستشفى؟ هو البارحة الليل كله نايم بيه. نايم بيها؟ ليش؟ شكو صار؟ انا البارحة ما اول يوم رمضان. ايه. اي اخوي، انا كنت منتظر الاذان عمود افطر. السفرة بيها اكل طيب اللي يحبه قلبك بيها. ايه. اي حجي، اول ما اذن الاذان وقبل وعدل دقه ما دقه، شكو شي اكلته. وصار بيك؟ وصار يعني خربطت وغسل معدة. ايه، تضحك تضحك، حقك علي. اخوي، ما جاي اضحك عليك، بس تخيلت منظرك وضحكت. المفروض اول شيء، اسمعني، المفروض بالبداية تمراية وغلاص لبن وتروح تصلي، ها، وترجع تكمل فطور. اكلته، ها، بس مو لحد الشبع، حتى معدتك لا تأذيك. وورا ساعتين ثلاثة، ها، اكل لك شوية فاكهة. هاي بعد صارت اخوي. وبعدين ارجع نام، وبالسحور هم اكل خفيف حتى لا تتأذى ولا يصير لك شيء. بعد صارت، يعني شو اسوي؟ ارجعها؟ اطلع لك؟ هسه الحمد لله على سلامتك. هسه انت شو اسمه، فاطر؟ لا يابا يابا، الحمد لله صاير. جا يلا، احس وقت الاذان، امشي خلنا نفطرك عليه. مو تجبرنا مات على اكل والسلام. لا لا لا، ما اجبرك، روح.